يسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العزيز الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المبين الحسيب الجليل القريب الرقيب المجيب الباسي الحكيم الودود مجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن البارئ المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك في ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الخالق المقتدر النافي نور الهادي البديع باقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع